السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية جميع المتابعين الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ اليوم جبت لكم ferme، جبت لكم هذا الخير تبارك الله. شوفوا معايا، هاد ال ferme المساحة ديالها الخوت، المساحة ديالها 4 الهكتار ونص، titrée بطبيعة الحال. الامور ديال من ناحية الوريقات، الامور ديالها مريقله 100%. كاين تقريبا قطار عامر زيتون، كيف قلت فيها 4.5، كيف قلت 4.5 فيها قطار عامر زيتون. كاين تقريبا هاد 2 ديال الهكتار خاوية كيف ما كتشاهدوا معايا. كاين تبارك الله الكرام، كاين الخضروات متنوعة، كاين الانواع ديال العشوب، البقوله، داكشي متنوع تبارك الله. وكيف ما كتعرفوا بالحكم المنطقة ديال هنا، المنطقة ديال ولاد حريز بالضبط، ديال ولاد بريك، بعيدة من برشيد ب7 كيلومتر بالضبط. داخله la piste من الكودرون، داخله بواحد 1 كيلومتر، كيلومتر واحد باش داخله على الكودرون. الطريق مزيانه دابا، راه في قيسه يعني تبارك الله، راه صاب الشتا مزيان والامور مغيسه والحمد لله. دخلنا في يعني من la piste ما كاين حتى شي مشكل، la piste مليحة. كاين تماك الدويره ديال العساس، كاين dépôt فيه 200 متر، كاين ال château d'eau فيها 2 بيار، كاين واحد فيه 90 متر وواحد فيه 100 متر، وتبارك الله الماء موجود، الماء موجود بوفره. هذا الزيتون نمشي نصور لكم الجهة اللي فيها الزيتون، عاد غادي نرجع نصور لكم البلاصة فين كاينه الفيلا، فين كاين الهونغار، فين كاين ال château d'eau. شوفوا تبارك الله مع هاد الشيء هو اللي صبت مؤخرا، اللهم بارك، صيبت الوقت صراحة الحمد لله. وكاينين فيرمات الخضرة وراهم ferme مباشرة. هذا الزيتون هذاك الشيء مخدوم بيو تبارك الله، الغبار الله. ايوا اللي باغي راحة البال واللي باغي الجو زوين يشري لي هاد ال ferme. الله يرزقنا ويرزقكم من فضله ان شاء الله، والله يرزق كل واحد فين يشري شي ferme. هذا هو الزيتون. الحد ديالها راه مشى حتى ليه وجا داير حدو السلك وال cyprès وال piquet، تقريبا قطار عامر زيتون. دابا غادي نصور لكم الجهة الاخرى. تبارك الله على السي عبد الله، واش بان لك في هاد الخيرات؟ تبارك الله. اخويا حشيتي البقوله، الخبيزه كنقولوا لها حنا الخبيزه. اسيدي بالصحة والراحة. صورت هذيك الجهة وغادي نصور الجهة فين كاينه الفيلا، نصور المشاهدين الكرام فين كاينه. صور لهم الفيلا والدويره ديال العساس. الدويره ديال العساس فيها 30 متر، كيف قلت لكم ال dépôt فيه 200 ديال المتر. هنا في la façade كاين الحيط. تبارك الله داكشي مسيباري على حقو طريقو، مسيباري بسيبري. دويره ديال العساس. ال dépôt، ال dépôt فيه 200 متر، العلو ديالو شي تقريبا واحد 8 ديال المتر. هاد الجهة راه كاملة، هاد la façade ديالها كاملة دايرة بالحيط. الباب électrique كيتحل ويتسد اوتوماتيك. ال château d'eau و les panneaux solaires، الطاقة الشمسية. ال piscine، piscine تبارك الله كبير، فيه تقريبا واحد 10 ديال المتر طول او 12 على 8 ديال المتر. Local technique. هنا كاين القفوزة ديال الدجاج. هاد الجهة كاملة دايرة بالحيط. ال château d'eau، كاين ال château، كاينة هاد الكليسة هنا. كاين هنا الشيبة تبارك الله، وكاين خضروات متنوعة. كاين الخص، الكرم، الزيتون. هذه هي الدخلة، هي كليسة cuisine. Cuisine équipée، placard ديالها électroménager كامل، الرخام الجالاكسي، ال triangle ديالها كامل. كاين la housse. هادي هي الدخلة. الدخلة الرئيسية، porte blindée. الجليز 40. Les rideaux électriques، حتى الزاج راه double vitrage. هذا حمام principal. تاع ال vasque meublée. كاين ال chambre ديال الوليدات. وكاين هاد ال suite. هذا ال dressing. الحمام. 170 مترو، فيها ال suite، ال chambre، كاين séjour كبير، وكاين هاد الصالون. ايوا كتخرج اسيدي، كاينه هاد البليصه وقدامك هاد الطبيعه، calme total تبارك الله. كاينين الكاميرا surveillance كيف قلنا، الطاقة الشمسية، كلشي متوفر فيها. دابا غادي نصور لكم من الفوق ال ferme باش تبان لكم مزيان. هاد الدروج الفوق ديال الفيلا، الارضية مخدومة بزاف musique تبارك الله، داكشي مخدوم على حق طريق. panneau solaire ديال ال douche، la clim، villa climatisée، les projecteurs، كاينين projecteur الطاقة الشمسية ديالو. تبارك الله، الارضية مخدومة، داكشي خيط. شفتوا الاخوة والاخوات، كاين الطاقة الشمسية دافع ال château، كاين هادي ديال الدار، وعاد الطاقة الشمسية اللي من ليه ديال ال goutte à goutte وديال السقا، كل حاجة مخدومة على حقها وطريقه. صافي، دابا الامور واضحه. كيف قلنا، المساحة الاجمالية هو 4 ديال الهكتار ونص. كما شفتوا معايا، كل حاجة م séparée على حقها وطريقه بال cyprès. اللي كاين الكرم تبارك الله، راه كاين الكرم كثير. عاد زائد الزيتون اللي من لهيه، راه تقريبا جاية لواحد 300 ولا 400 زيتونه. هذا الوسط ندير الخضروات متنوعه. هذا كاين dépôt في هاد الشيء، اللي باغي يدير stockage، اللي باغي يحط ال matériel، عطا الله ما يدارو. هذا زائد قفوزه ديال، زائد les box، زائد واحد كوري صغير ديال الغنم كما كتشوفوا معايا. هادشي اللي كاين الاخوة والاخوات. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اشتركوا في القناة باش دائما يوصلكم الجديد. نسيت نجيو للثمن. بالنسبة للثمن هو 450 مليون، 450 مليون ثمن البيع ديال هاد الفيرما. هذا هو الثمن اللي كيقول صاحب الفيرما. كيف قلت لكم، الموقع ديالها زوين، ما بعيدش بزاف على مدينة برشيد، سوى ب7 كيلومتر، حداك غير الفيرمات، شي 1 كيلومتر كيف قلت لكم. هادشي اللي عطا الله. تهلاو ليا فوقتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.